جميع محاكم المملكه مجهزه بالكاميرات داخل المحكمه وفي المداخل ديال المحكمه. ونتحدى السيد وزير العدل انه يكشف على التسجيلات ديال الكاميرات اللي كاينه، كاميرات خدامه 24 ساعه على 24 ساعه، وعندنا التسجيل ديال التدخل الامني في المحاكم بالليل في مختلف المحاكم ديال المملكه. وساكت على الموضوع هذا وما عطاش تسجيلات من الراي العام، وكيقول بانه التدخل الامني كان راقي. اول مره نسمعوا انه شي تدخل امني راقي، حيت هو العمليه في المجمل ديالها ملي كنتحدثوا مثلا كمثال بين قوسين على الاعدام كعقوبه كتمس باسماء حق ديال الانسان، راه ما كاين فرق ما بين الاعدام اللي كانت كتمارسو طالبان في الملاعب كتقطع الرقاب وما بين الاعدام ديال الميريكان بلاشيس الكتريك. راه هو اعدام. التدخل الامني ماس بالسلامه الجسديه ديال المناضلين ديالنا، ما فيه شي مستويات راقي ومتوسط وعنيف. التدخل الامني مس بالسلامه الجسديه ديال المناضلات والمناضلين وبكرامتهم. ننتقلوا للفقره الثانيه اللي غنحاولوا نشرحوا فيها الدواعي ديال المعركه النقابيه اللي كتخوضها النقابه الديمقراطيه للعدل. طيب، بالنسبه لنا في النقابه الديمقراطيه نعتبر انه السبب الرئيسي والمباشر ديال المعركه النضاليه الاخيره كان بسبب تجاهل ديال وزاره العدل الاتفاقات السابقه واغلاق باب الحوار وعدم تنفيذ المضامين ديال اخر اتفاق وقعناه معاه. هذا اتفاق اطار ديال 2006 اللي كينص على عقد اجتماعات منظمه خلال الاسبوع الاول من كل شهر بما يسمح بخلق مناخ ايجابي يؤسس لتفاوض قطاعي. طيب، جا السيد وزير العدل وارتأى انه يتنكر من جميع الاتفاقات السابقه اللي كتربط المؤسسه ديال وزاره العدل وكتربط النقابه الديمقراطيه للعدل في تنكر لمبدا استمراريه المرفق. هنا الاتفاق الاخير ديال 16 ابريل كيقول بانه خصنا نديرو الطلب وجدنا طلب ديال التفاوض القطاعي مباشره مع الاتفاق ديال 16 ابريل مؤشر عليه من طرف المصالح ديال الوزاره 27 ابريل 2012 لحد الساعه ما تجاوبناش. واليوم طالعنا واحد البلاغ ديال وزاره العدل كيرد على احدى الجرائد الوطنيه اللي ثارت هذا الخبر هذا، وكيقول بانه انعقدت جلسه ديال التفاوض القطاعي. الموضوع هذا كنكتبوه جمله وتفصيلا ونتحدى وزير العدل اذا كان كيقول بانه انعقدت جلسه ديال التفاوض القطاعي على ضوء الطلب ديالنا عطينا المحضر ديالها، محضر موقع من طرفنا ومن طرفهم هما في وزاره العدل، عطينا نسخه منه ومستعدين نقدموا الاعتذار. هذه مجموعه ديال المراسلات لان من بعد ما حطينا الطلب ديال عقد اللقاء ديال التفاوض ما جاوبنا حد، اضطرينا اننا نقدموا مجموعه ديال المراسلات بخصوص مجموعه ديال الوضعيات المتعثره ديال الموظفين، مراسلات كامله مؤشر عليها المكتب الضبط ديال الوزاره. لم نتوصل باي رد بخصوص اي من هذه المراسلات الى حدود اليوم. باقي الدواعي ديال التوتر كاين اقصاء هيئه كتابه الضبط التمثيليه بالهيئه العليا للحوار حول اصلاح منظومه العداله، وحنا في هذا الموضوع اكدنا انه بالنسبه لنا هذا الاقصاء هو اقصاء مقصود لهيئه كتابه الضبط، لان السيد وزير العدل اختار انه يتحكم في الحوار الوطني لاصلاح منظومه العداله من الانطلاق ديالو الى نهايته، وراسم له الخط فين باغي ياخذو والنتائج اللي باغي يديرها فيها حتى عمليه النقاش حول المنهجيه المعتمده وحول المحاور اللي اعتمدها. فعلا هو رسل هذه النسخ الامور هذه رسلها لهي مجموعه الهيئات اللي غير الملاحظه، لكن اي راي او تعديل ما لحق ديك الارضيه اللي وجدت في الاول بقات هي ما دخل عليها حتى شي تعديل. بالتالي قلنا انه اقصائنا من هيئه ديال الهيئه العليا للحوار ماشي كنقابه لكن كهيئه ديال كتابه الضبط. كتابه الضبط كلها 75% من الموارد البشريه ديال قطاع العدل ما ممثلاش في الهيئه لحسابات السيد الوزير هو اللي يمكن يجاوب عليها، لكن كنعتبر الاقصاء غير مبرر وغير مقبول وكيضرب في العمق الحوار يعني كمبدا ديال تطبيق الاختلاف والوصول الى حلول متفق عليها بشان قضايا عامه.
ثم النقطة الثانية، وهذه نقطة أساسية بالنسبة لنا في دواعي التوتر الذي يعرفه القطاع، هو الاستفراد بالتدبير ديال المؤسسة المحمدية للأعمال الاجتماعية ضدا على نص القانون. وهذه عينا نتبعوا التصريحات ديال السيد وزير العدل في مختلف وسائل الإعلام وحتى داخل البرلمان، بعض الأمور جاوب عليها خلال هذا التسابق. هذا التوتر اللي حصل في القطاع كنقولوا السيد وزير العدل انك خرقتي القانون ديال المؤسسه المحمديه للاعمال الاجتماعيه ما كيعطيك حتى شي صلاحيه في التدبير ديال المؤسسه. عنده صلاحيه وحده تعيين الكاتب العام فقط بنص صريح، والجهاز اللي كيعود له الصلاحيه ديال التدبير ديال المؤسسه هو مجلس التوجيه والمراقبه، وينص القانون ديال المؤسسه المحمديه على انه ينعقد مرتين في السنه على الاقل. منين نبهنا السيد وزير العدل هذا الخرق القانوني، وهذه كانت هي النقطه اللي افضت الكاس، منين نبهنا السيد وزير العدل بحريه هذا الخرق القانوني اللي وقع فيه، بدال ما يستدعينا للتفاوض ويصحح هذا الخرق ونستأنفوا الحوار القطاعي على قاعده البلاغات ديالنا وعلى قاعده اخذ اتفاق بيننا وبين وزاره العدل، في نفس اليوم وجه الدعوه اعضاء مجلس التوجيه باش يتفقوا على اجتماع، بان حيلا كان ناسي هو، وقرر يدير الاستفسارات ويباشر الاقتطاع من الاجور ديال الموظفين المضربين. كانت هذه طريقته في المعالجه. وفي هذه اللحظه غادي ننتقلوا من مستوى ديال مطالب عاديه، ونؤكد مطالبنا اليوم في وزاره العدل لانه هو اي مناسبه كيقول راه تحسنت الوضعيه، الحمد لله تحسنت الوضعيه بالنضالات ديالنا، الشعب اللي صدق علينا. ثم انه حنا اليوم ما عندناش مطالب ماديه. المطالب ديال هيئه اضطرابات الضبط اليوم اللي رافعينها لا تكلف خزينه الدوله حتى درهم. عندنا مطالب مهنيه وعندنا مطالب مرتبطه باحترام القانون في التدبير ديال المؤسسه المحمديه للاعمال الاجتماعيه. النقطة الرابعة من أسباب التوتر اللي كنعيشوها مع وزارة العدل هو التمثيلية النقابية. هذا رسم بياني مصدر هو وزارة تحديد القطاعات ديال آخر انتخابات دارت في المناديب ديال المأجورين، دارت في الوظيفة العمومية. الفيدرالية الديمقراطية والشغل اللي هي النقابة الديمقراطية للعدل عندها 64.2% من مجموع التمثيلية هذه الجهوية، وكنمثلوا باللجان الثنائيه المركزيه بنسبه 100%. جميع الوزراء اللي تعاقبوا على وزاره العدل تعاطوا مع التمثيليه بما راكمته الممارسه ديال الحوار القطاعي وديال التعاطي مع التمثيليه النقابيه من اعراف هذا السياق هذا، لا على مستوى رئاسه الحكومه او الوزاره الاولى ولا على مستوى القطاعات. السيد وزير العدل النهار اللي جا قال لك ودي عند النقابات كلشي بحال وغيدير بيناتهم العدل، ماشي لانه مؤمن بالعدل، لكن لان النقابه ديالو ضعيفه، وبالتالي ملي ما قدرش يطلع عندنا باغي حنا ينزلنا عندهم ويوليو النقابات كاملين بحال. وهذا المنطق غريب، لانه التجربه ديالنا مع المرحوم سلطين الناصري فاش تولى الوزاره ديال العدل، لانه سمعنا في تجربه سياسيه، اتصل بوزير التشغيل قال له هاد النقابات كيتم التعامل معهم، وهادشي تقننا في جلسه رسميه. عطاه وزير التشغيل الاليات اللي كيتعاملوا بها ومشى في الامور بشكل عادي. السيد مصر على انه بحال النقابه اللي عندها 2 فروع بحال النقابه اللي عندها 200 فرع. وحنا قلنا للسيد الوزير، قلنا له ودي كنتو كتقبلوا نتوما في حزب العداله والتنميه انكم تاخذوا الحصه في التلفازه وفي الاعلام العمومي وفي التدخلات بحالكم بحال شي حزب اللي ما مثلش في البرلمان او لا دخل انتخابات وما تحت شي مقعد. حنا نقولوا هذه المساله ديال التمثيليه النقابيه ديالنا بحال. ثم هذه الصور ديال القمع بالمعركه النقابيه دائما، هذا التدخل اللي تم في حق الاخ عبد الصادق السعيدي، هذه صور مؤرخه زمنيا اتخذت في تقريبا 20 كان هذا التدخل
حق الاخ عبد الصادق السعيدي هو قال راه طرح بوحدو. كاين تدخل امني، هذا واحد الاخ مناضل ديالنا كيطقشوا البوليس كيديروا البورطابل ديالو الصوره واضحه ومعبره. هذه العمليه ديال نقل الاخ عبد الصادق السعيدي في الاسعاف اللي قال وزير العدل خلال ندوته الصحفيه انه نقل في سياره خاصه. هذا النقل ديالو في الاسعاف. هذه الاخت ديالنا خلال مشاركتها في الوقفات التدريجيه في إفران. التشخيص الاولي ديال الطبيب ديال إفران، لانه هو اللي شخص اوليا على انه الامر يتعلق بالتهراس في الفقره ديال العنق. المعطى اللي عطيناه حنا الاعلان كان معطى صحيح بناء على التشخيص الاولي ديال الطبيب. حنا ماشي اطباء، ولكن فاش نقلنا للمصحه ديال اطلس في فاس تبين انه الامر ما كيرتبطش ولله الحمد بكسر العنق. هذه شهاده طبيه ديال العز، المده ديالها 30 يوم، باسم الاخ عبد الصادق السعيدي.